السلام عليكم. المهم راه كنت لحقت لا بارتي 1. دابا كنا وصلنا لا بارتي 2. La partie 2 a pour objectif de vérification de la grandeur transcrite sur le sachet. يعني كان عندنا واحد الساشي ديال ليبيبروفين، سميت هذاك ان ساشي. ايبيبروفين كنا رمز ليه بالرمز ار سي او او اش، ياك. كانت عندنا واحد الفالور اللي هي ان كل ساشي فيه 200 مليغرام من هاد ليبيبروفين. هاد ليبيبروفين هو واحد الميديكامون، ياك. تيتواجد في واحد الساشي، وكل ساشي فيه 200 مليغرام. حنا لوبجيكتيف دابا عندنا هو نتاكدوا من ان هاد الساشي فريمون فيه 200 مليغرام. هاد لوبيراسيون تنديروها بالدوزاج. الوغ pour vérifier la valeur de la masse transcrite sur le sachet, on dissout la même masse dans un volume VB d'une solution aqueuse SB de hydroxyde de sodium. يعني شنو غنديرو؟ غنحلو هاد الساشي، غنشدوها وغادي ندوبوها وسط واحد سوليسيون اكوز تاع Na plus OH هيدروكسيد دو صوديوم. هذا هيدروكسيد يعني الفوليوم هنا VB égal 60 ملي لتر، ولا concentration CP égale 3 fois 10 à la puissance moins 2 mol par litre pour obtenir une solution S. يعني هاد السوليسيون اللي عندي هنا اسمها S. Donc l'équation mise en jeu dans S c'est RCOH acide، OH- base forte. نسطر عليها باز فورت باش تفهمني بانه نعرفها باز فورت، بانه الرياكسيون غيكون توتال. يعني RCOOH plus OH- باز فورت غيكون رياكسيون توتال يعني سهم واحد. RCOOH لا باز كونجيغي هي RCOO-. OH- باز فورت تركز عليها. لاسيد كونجيغي هو لو H2O. دونك الرياكسيون اللي غتوقع ليا في هاد السوليسيون اس هي هادي. المهم نكملو. On considère que le volume de la solution S est VB. يعني بحال الفوليوم اللي غيزال ليا من هذا، يعني هذاك نيجليجابل. هذا الشيء اللي قال لهم هادي. établir l'équation de la réaction entre هاد l'acide et la solution SB. On considère que la réaction est totale. المهم بلا ما يحتاج يقول لنا راه توتال. علاش؟ لان OH- راه باز فورت، او لا شي مرات تقدر يتغياج مع H3+. الا كان باز تتغياج مع H3+، حتى H3+ راه هي راها اسيد فور اللي تيكون فيه هيدروكس سميتو HCl. مزيان. المهم شنو السؤال هنا؟ هذه هي 2 2 قال لك montrer que la quantité de matière N initiale de OH- تاع les ions de OH- initialement présents dans la solution SB plus grand que la quantité de matière Ni تاع RCOOH dissoute, on considère que la valeur transcrite sur le sachet est exacte. يعني هنا شنو طلبنا في السؤال؟ طلب لنا بانه بغينا نبينوا لا كونتيتي دو ماتير انيسيال ديال هذا اللي دوبنا هنا
غتكون اقل من كميه الماده تاع او اش موان اللي كاينه هنا. يعني بحال بطريقه اخرى بغينا التفاعل بين هذا وهذا، وبغينا نبينوا بان ار سي او اش هو المتفاعل المحيط، يعني هو الاعتقاد. يعني بطريقه اخرى المهم نحسبوا حنا غير لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال ديال ار سي او اش، ونحسبوا لا كونتيتي دو ماتيير تاع او اش موان اليطا انيسيال، وغادي المهم غادي نحسبوها وغادي تبان لنا بان هذه اكبر من هذه. المهم غنجيو نحسبوا ان انيسيال تاع او اش موان راه هي سي بي فوا في بي. سي بي ايكال 60، سي بي 60 في 10 أس ناقص 3 اللي هي الحجم، في بي في 3 في 10 أس ناقص 2 اللي هي السي. المهم نقلبت نسبق الفيه الأولى. تتساوي لنا شحال؟ تتساوي لنا هي 1.8 في 10 أس ناقص 3 مول. La quantité de matière initiale de RCOOH, puisque عندنا la masse اللي هي la masse sur la masse molaire de RCOOH. La masse عندنا هي 200 ملغ sur la masse molaire. راه كانت عندنا الفوق اللي عقلتو عليها هي كانت عندنا هي 206. غير إلا حسبنا غادي نلقاو هي 9.7 في 10 أس ناقص 4 مول. يعني باينة كليرمون بأن لا كونتيتي دو ماتيير initiale de OH- plus grand que la quantité de matière initiale تاع RCOOH. سؤال ما فيه حتى حاجة باين، يعني 0.5 0.5 نقطة راه شي حاجة، ولكن راه في 7 نقط، راه في 7 المعامل 7. المهم هنا بور دوزي لي زيون OH- ريستون، يعني هنا اش غنستافد بأنه مني غادي ندوب هذا هنا وتفاعل كلي، هاد او اش موان ستختفي، هاد باردون ار سي او اش ستختفي. اش تبقى لي او اش موان، هاد او اش موان ريستون غتبقى لي او اش موان اللي بقات. حنا دابا بغينا نعايروا هاد او اش موان المتبقيه. بور يعني غنعاود بور دوزي لي زيون او اش موان ريستون دون لا سوليسيون اس on ajoute un volume V qui est égal 20 ml de cette solution S. يعني غناخد واحد الفوليوم من هاد S وغادي ناجوتي solution aqueuse SA. شنو هاد لا solution SA؟ l'acide de chlorhydrique، يعني HCl، l'acide de chlorhydrique. يعني غناخد هادشي اللي بقى لي هنا، غناخد منه شحال الحجم؟ غناخد منه 20 مليلتر ياك، وغادي نزيد عليها HCl. الفوليوم ديالها هو الفوليوم ديالها هو شحال؟ الفوليوم ديالها هو سي بي. الفوليوم ديالها هو في ا تتساوي هي 27.7، ولا كونسونطراسيون تاعها سي بي سي ا تتساوي هي 1 في 10. ما نمسح هاديت باش تبان ليا لا فالور شحال. 10 أس ناقص 2، يعني 1 في 10 أس ناقص 2. الوغ دابا شنو غندير؟ غناخد هاد الفالور، غناخد 20 مليلتر من هنا
ناخد 20 مليلتر من هنا وغنزيد عليها واحد الفوليوم تاع 27.7 من HCl. يعني الرياكسيون اللي غيوقع عندي هنا ردوا معايا البال، HCl من عندو بوست ما تعطيني H3O بلس Cl موان. يعني هذه باز لاسيد اللي غيتفاعل معاه هو هذا. يعني اش يولي عندي في هاد السوليسيون هنا اش سماو هاد السوليسيون هنا واخا au cours du du dosage, seuls les ions restant dans la solution S réagissant avec H3+, issu dans la solution SA selon l'équation H3+ و H- تعطينا H2O. يعني يتفاعل OH- مع H- مع H3+ وفق هذه المعادلة. قال لك هنا في السؤال trouver la quantité de matière des ions OH- qui ont réagi avec RCOH contenant dans le sac. Je مطلوب من السؤال trouver la quantité de matière des ions OH- qui ont réagi avec l'acide RCO. يعني شنو مطلوب منا؟ بغينا نحددوا كميه الماده تاع OH- اللي تفاعلت لي هنا. يعني الا بغيت كميه الماده اللي تفاعلت لي هنا يكفيني نلقى غير كميه الماده اللي بقات، وانا اصلا عندي كميه الماده اللي الاصليه. سميتها دابا شنو مطلوب مني؟ بغيت 2 3 1. بغيت ان تاع OH- غاست فين؟ غاست هنا ياك؟ لا، بغيت لا كونتيتي دو ماتيير اللي تفاعلت مع OH، اللي تفاعلت مع RCOH. الا بغيت هاد لا كونتيتي خاصني نحسب كميه الماده اللي كاينه هنا بيسكو عندي هنا الدوزاج. يعني اش غتولي هنا كميه الماده المتبقيه اللي كاينه هنا هي شنو هي؟ R تتساوي هي CA فوا VAE CA فوا VAE ياك؟ اذا الا بغيت كميه الماده N تاع OH- كي رياجي غنسميها غروند ار كي رياجي افيك سميتها اللي شنو هي اللي هي كميه الماده البدئيه اللي هي ان انيسيال تاع OH- ناقص كميه الماده اللي المتبقيه هنا. كميه الماده المتبقيه هنا تتمثل لي هي 3 من كميه الماده اللي كاينه هنا. علاش 3؟ لان هنا عندي 20 مليلتر، خديت 20 مليلتر وهذا اصلا في 60 مليلتر. يعني انا قلت كميه الماده اللي كاينه هنا هي سي ا فوا في ا او، و3 منها يعني تولي هي ناقص 3 سي ا في ا او. يعني تتساوي هذه كميه الماده البدئيه اللي حسبتها هي 1.8 في 10 أس ناقص 3 ناقص 3 في سي ا. يعني السي ا هي 10 أس ناقص 2 فوا في ا هي 27.3 اللي غتساوينا شحال؟ اسمحوا لي نكتبها هنايا. اللي غتساوينا شحال؟ هي 9.7 في 10 أس ناقص 4 مول. دونك الا قدرت هنا، المهم هذا هو الجواب تاع السؤال. يعني بغيت الكميه الماده تاع OH- اللي رياجي افيك. هنا نفرق بين هذه غاست هذه المتبقيه هنا ياك. انا بغيت كي رياجي. يعني كي رياجي شنو هي هي الاصليه اللي كانت البدئيه اللي كانت ناقص 3 من المتبقيه هنا من اللي تفاعلت مع اللي حطيت هنايا. صافي مزيان. السؤال الاخر calculer la masse d'acide épipropyne contenue dans le sac. يعني شنو بغينا؟
اي كونكلور. يعني شنو بغينا لا ماس تاع، بغينا نحسبوا لا ماس. حنا شوف معايا، حنا شنو حسبنا كميه الماده اللي تفاعلت مع OH موان، كميه الماده تاع OH موان اللي تفاعلت مع RCOH، وبيسكو عندهم نفس الكوفيسيون ستوكيومتريك، اذا راه كميه الماده اللي تفاعلت هنا راه هي نفس اللي تفاعلت من هنا، داكشي اللي ساهم به OH موان راه هو نفسه. اذا راه ضمنيا، بلاتي بصح هاد البلاصه واخا ناخذ صفحه اخرى. يعني راه ضمنيا شنو هو ان انه ان غياجي من RCOH راه تتساوي هي نفس كميه الماده غياجي من OH موان كي هي غياجي اللي تفاعلت. راح حسبنا القيمه، دونك انا بغي نحسب لا ماس اللي تغياجات. يعني تنعرف ان ان تتساوي هي لا ماس سور لا ماس مولير. Donc, la masse égale la quantité de matière réagie de RCOOH fois la masse molaire de RCOOH. Application numérique M تساوي لا ماس كي رياجي هي لا ماس رياجي هي 9.7 في 10 أس ناقص 4 راك حسبناها، اللي هي هادي فوا شنو فوا 206 اللي هي لا ماس هي شحال، هي تعطينا 0.199 تقريبا تساوي هي 0.2 غرام. دونك هاد ام راه هي 200 ملغرام. اي كونكلور، ماذا نستنتج؟ السؤال الاخر، الجزء الاخر قال لك اي كونكلور ماذا نستنتج. يعني اشنو غادي نستنتجوا؟ غادي تستنتجوا بانه فريمون هاد لا فالور اللي كاين لي ترانسكريت، هاد لا فالور هاد الفالور اولا هاد الغروندور اللي مكتوب على الساشي راه فريمون فري صافي. يعني لا فالور لا فالور 200 ملغ اي فري. فري يعني لا فالور اللي مكتوبه تما راه فري، يعني ان الصاك فيه فريمون 200 ملغ من RCOOH. يعني نتمنى هذا الشيء يكون واضح. الا كان شي سؤال خلوا لي في هذاك الكومونتير لتحت.